بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا وصلنا إلى الفقرة الأخيرة من لو بروميير شابيتر، يعني من الشابيتر الأولى، يعني الدرس الأول. وصلنا إلى الفقرة الأخيرة وهي جابروفوندي. جابروفوندي بمعنى أتعمق. يعني رأينا مجموعة من المفاهيم، رأينا مجموعة من الدروس، رأينا قمنا بالقيام بمجموعة من الأنشطة، يعني أنشطة activité documentaire وactivité expérimentale. كذلك رأينا الأشياء الأساسية والمهمة من الدرس، يعني ثم رأينا بعض التمارين وتمرنا. الآن وصلنا إلى التعمق، وفي الواقع هذه الفقرة هذه أنا أعتبرها أهم فقرة في الدرس، لأنها تفتح يعني تفتح ذهن المتعلم لأمور يعني جديدة، ولأمور بإمكانه أن يذهب بعيدا فيها مستقبلا. إذا هذا الجابروفوندي يعني التعمق، يعني تعمق معرفة المتعلم والمتعلمة في آفاق أخرى، آفاق جديدة، آفاق يعني آفاق كبرى للبحث العلمي وللمعرفة العلمية الدقيقة. إذا نستمر. يعني التمرين السادس عشر، يعني وأن هناك استمرارية للتمارين، يعني بالرغم من اختلاف الفقرات لكن هناك استمرارية للتمارين. لدينا هنا التمرين السادس عشر. un prix Nobel pour un plastique. Un prix Nobel pour un plastique. C'est quoi un prix Nobel? Un prix Nobel هي واحد الجائزة. un prix هي جائزة. نوبل هي تعود لصاحبها ألفريد نوبل، يعني الذي قام بتأسيس هذه الجائزة. يعني تقدمها الأكاديمية السويدية يعني للعلوم. آه، نعم، هذا البخي نوبل هي تعتبر من أرقى جوائز التي تعطى للباحثين في مختلف المجالات. يعني هناك جائزة نوبل في الأدب، جائزة نوبل في الطب، جائزة نوبل في الفيزياء، وجائزة نوبل في الكيمياء. إذا هناك مجموعة من الجوائز. هناك ليس المهم هو القيمة المادية، وإنما هو هذه الجائزة هي بمثابة اعتراف، يعني اعتراف دولي، أو لا اعتراف هي في الحقيقة. يعني هي جائزة تصدر عن بلد، لكن يعني أخذت صدى عالمي وأصبحت يعني جائزة مميزة لكل المتميزين، يعني العلماء الكبار والأدباء الكبار. أيضا هناك جائزة نوبل في السلام. يعني هناك مجموعة من المجالات التي تختص بها هذه الجائزة. إذا فيعني هنا يعني سوف نتعرف على ان بري نوبل، جائزة نوبل لماذا؟ بور ان بلاستيك، من أجل البلاستيك، من أجل البلاستيك. إذا بور لون 2000، في سنة 2000 لو بري نوبل دو شيمي a été attribué، يعني جائزة نوبل في الكيمياء a été attribué، يعني تم منحها aux Américains Alan G. Heger et Mac Diarmé, et au japonais Hideki Shikawa. دونك هاد الباحثين، هاد العلماء هادو اثنان من الولايات المتحدة الأمريكية وواحد من اليابان. إذا ثلاثة ديال العلماء، tous les trois، يعني هاد الثلاثة هادو ont été récompensés pour une découverte révolutionnaire. يعني هاد العلماء الثلاثة يعني خداو هاد الجائزة هادي، يعني كمكافأة على الأبحاث ديالهم. بور اون ديكوفيرت ريفولوسيونير، يعني من أجل واحد الاكتشاف اللي هو اكتشاف ثوري. ريفولوسيونير يعني ثوري. شنو هو هذا الاكتشاف؟ ils sont arrivés، يعني توصلوا إلى à rendre un plastique conducteur d'électricité. يعني تمكنوا من التوصل إلى يعني تحويل rendre un plastique، يعني تحويل بلاستيك إلى موصل كهربائي، إلى موصل كهربائي. كنعرفوا أن البلاستيك هو إيزولون، البلاستيك هو إيزولون ماشي موصل كهربائي. دونك هادو تمكنوا من أنهم يحولوا البلاستيك إلى موصل كهربائي en faisant subir certains traitements. يعني بعد ما يعني تعرض هاد البلاستيك لمجموعة من يعني يعني التحولات. إذا هادو هما أسماء، هادو هما العلماء اللي ذكرنا. ماك ديارميد،
Alain Iger et هيديكي شيراكاوا. إذن هادو هما الثلاثة اللي داروا هاد الاكتشاف هذا. جو سي با أنا l'utilité ديالو. Donc on a besoin que يعني البلاستيك يبقى isolant parce qu'on a des conducteurs. Qu'est-ce qu'on va faire avec يعني un plastique conducteur? On sait jamais peut-être. Bon alors. Le plastique il est plus léger que les métaux. Bon, alors c'est bien, donc je sais pas. Premièrement, citer des exemples d'objets en plastique utilisés habituellement dans une installation électrique. Citer des exemples d'objets en plastique utilisés habituellement dans une installation électrique. يعني اذكر أمثلة عن يعني مجموعة من الأشياء en plastique, يعني من البلاستيك utilisé مستعملة habituellement dans une installation électrique. دونك كاين مجموعة ديال الأشياء، يعني كاين لو ديال ان فين إلكتريك، يعني هذاك الحامي ديال الغلاف ديال يعني ديال خيط ديال الضوء، فوالا غلاف ديال خيط ديال الضوء، هذا كنستعملوه habituellement dans une installation électrique. Préciser la propriété des plastiques recherchés dans ce cas-là. Préciser la propriété des plastiques recherchés dans ce cas-là. يعني اذكر أو يعني بين préciser أو بالضبط la propriété، يعني الخاصية ديال البلاستيك اللي تنقلبوا عليها في هذه الحالة. دونك الخاصية ديال البلاستيك اللي تنقلبوا عليها في هذه الحالة، اللي تنديروا البلاستيك في هذاك يعني كغلاف ديال الكويفر، الخاصية هي أنه إيزولون. هذه الخاصية اللي كنقلبوا عليها، أنه إيزولون، فوالا أنه عازل، لأنه يعزل لنا يعني باش ما يوقعش هذوك لو شوك إلكتريك. D'accord. ثالثا، indiquer la propriété nouvelle des plastiques mise en évidence par les lauréats du prix Nobel de chimie en l'an 2000. Donc indiquer la propriété يعني بين الخاصية الجديدة، الخاصية الجديدة دي بلاستيك، البلاستيك mise en évidence اللي يعني تم يعني اكتشافها، اللي تم يعني mise en évidence، ça veut dire يعني تعطاتها واحد القيمة بسبب جائزة نوبل اللي خداو عليها الناس، خداو عليها جائزة نوبل اللي هي جائزة لو بلو بريستيجيو في الدومين ديال الشيمي وديال الفيزيك وديال السلام وديال لا ليتيراتور. دونك لا بروبريتي هي انه البلاستيك غيولي كونديكتور، غيولي موصل، غيولي موصل. داكوغ. نمشيو رابعا la plastique mise au point par les trois lauréats, elle est un objet ou un matériau? Il est un objet ou un matériau? Donc في نظركم il est objet ou un matériau? Ben je pense qu'il est un matériau parce que هما غادي يديروا واحد الماتيريو سبيسياليزي من البلاستيك، هو بلاستيك mais il peut conduire l'électricité. Donc c'est un matériau conducteur, c'est un matériau du plastique conducteur. D'accord. هادشي اللي فهمت أنا. Donc خامسا، nommer la famille des matériaux qui possèdent cette même propriété. Donc سمي لينا la famille des matériaux qui possèdent les mêmes propriétés. يعني les familles des matériaux اللي عندهم نفس البروبريتي اللي هي لا اللي هي الموصلية، لا كوندكتيفيتي الموصلية. شنو هما لي ميتو المعادن لي ميتو. داكوغ. مزيان. نمشيو لسادسا. شنو تيقول لنا في سادسا؟ on t'offre un échantillon de plastique fabriqué par les trois lauréats, trace le schéma du montage qui te permettra de vérifier qu'effectivement ce plastique est conducteur d'électricité. الكسيدي on t'offre يعني غادي نعطيوك un échantillon ديال هذا البلاستيك fabriqué par les trois lauréats. On va donner un échantillon de plastique fabriqué par les trois lauréats. On va t'offrir un échantillon يعني عينة أو يعني نموذج من شيء de plastique fabriqué من هذا البلاستيك اللي صنعوه هاد لي 3 لوغيا، يعني هاد المكتشفين 3، هاد الفائزين. لوغيا هي فائز، الفائزين 3.
tracer le schéma d'un montage يعني tracer واحد الشيما ديال واحد المونتاج qui te permettra de vérifier اللي غيمكنك te permettra يعني غيمكنك من أنك تفيريفي يعني تتأكد la vérification التأكد qu'effectivement ce plastique est conducteur d'électricité. إذا شنو هي الشيما اللي غادي نديروها؟ يعني هي نفس الشيما اللي درناها هنايا، فوالا ها هي الشيما اللي درناها في هاد ليكزارسيس الأول كاع في هاد الشي ديال فوالا هادي هي الشيما اللي غادي نديرو فوالا. دونك هادي ماشي الشيما هادي هذا لو تيست هادي الصورة ديال ليكسبيريونس لو شيما ها هي لو شيما هي هادي. إذا عندنا يعني عندنا يعني بطارية بلوس سي موان سافدير البطارية، عندنا هذا المصباح اللي فيه إكس المصباح، ثم ليشونتيون هو هذا ليشونتيون غادي نديروه في بلاصة ماتيريو أتيستي هو ليشونتيون اللي غادي نتيستيوه غادي نديروه إلا شعل المصباح دونك هذاك البلاستيك راه يعني سي جوست إلي كونديكتيبل، ما شعلش دونك إل ني با كونديكتيبل تو سامبلومون داكوغ. دونك هذا هو الشيما اللي خصكم ديروه، هو اللي وريتكم في داكوغ هو اللي وريتكم قبيله. إذا هذاك هو الشيما. في نظركم شنو هي الأهمية ديال هاد الاكتشاف هاد الاختراع؟ أنهم اكتشفوا واحد البلاستيك موصل ماشي عازل موصل. شنو في نظركم الأهمية ديالو؟ دونك كنعرفوا أن لي ماتيريو لي métaux ils sont lourds تقال lourds ils sont conductibles oui mais ils sont lourds تقال دونك ثقيل دونك الأجهزة الكهربائية عادة تتكون ثقيلة باسكو فيها دي ميتو. دونك إلا استخدمنا ان بلاستيك اللي هو يعني موصل موصل الوغ شنو معنيت هذا؟ معنيت أن الأجهزة الكهربائية غتولي أخف يعني دونك في هذه الحالة هذه غادي يكون عندنا بلاستيك بلاستيك موصل غادي نديرو حولو بلاستيك غير موصل يعني باش يخدم لينا داكوغ. دونك سي اون اكسيلونت يعني مزيان بون الوغ جابريسيي فهمت الأهمية ديال هذا الاختراع هذا. دونك 17 identifier un métal يعني نكتشفوا أو نبينوا واحد الميتال. Reda a reçu une petite figurine en métal comme cadeau d'anniversaire. Reda اللي هو اسم ديال الولد a reçu يعني توصل أو لا عطوه une petite figurine يعني واحد الفيغورين صغيرة هي هذه الفيغورين يعني واحد يعني بحال اللعيبة سيت اون فيغورين اون ميتال مصنوعة من الميتال كوم كادو دانيفرسير كهدية ديال عيد الميلاد ديالو ديال عيد الميلاد ديالو. il n'arrive pas à identifier le métal qui constitue il n'arrive pas à identifier le métal qui constitue ما قدرش يعرف الميتال اللي مصنوعة منه هاد لا فيغورين داكوغ فوالا ما قدرش يعرف. إذا شنو غادي يدير رضا n'arrive pas à identifier le métal qui constitue cette figurine par un simple regard يعني نظرة بسيطة ما قدرش يعرف. pour arriver à ces fins باش يعرف الميتال اللي مصنوع منه هاد الفيغورين il réalise deux expériences باش يعرف الميتال اللي مصنوع منه هاد الفيغورين دار جوج ديال تجارب تجارب. dans un premier temps il pèse يعني في التجربة الأولى il pèse شنو هي pèse يعني عبر دار عبر الوزن il pèse la figurine il trouve une masse يعني الماس ديالها الوزن ديالها شحال لقى 525 غرام 525 غرام. Comme la figurine n'a pas de forme simple هاد لا فيغورين هادي ما عندهاش واحد الفورمه بسيطه دونك الفورمه ديالها اللي كومبليكي. دونك شنو دار elle utilise un procédé qu'elle a vu en cours de physique chimie. دار واحد الطريقه واحد procédé دار واحد الطريقه اللي شافها في الدرس ديال الفيزيك شيمي حتى نتوما شفتوها en classe de la première année collégiale. Pour déterminer son volume il trouve V est égal
50 مليلتر. داكوغ، دونك القا كتساوي 50 مليلتر. مزيان. دونك شفنا داركم شناهي بعدا البروسيدي اللي دارها باش يلقى الفوليوم ديال هاد الفيغورين. فوالا هي هادي، ها هي شفتوها، هي هادي، هذا هو البروسيدور. تنكون عندنا واحد الكميه ديال الماء، عارفين الفوليوم ديالها، تنحطوا لوبجي وسط الماء، تطلع لينا واحد، يعني كطلع، ثم تنشوفوا شحال ولا الفوليوم، وتنقصوا هذا من هذا فتعطينا الفوليوم ديال داكشي اللي تزاد، اللي هو الفيغورين او لوبجي اللي تزاد. داكوغ، اذا هذه هي البروسيدي. D'accord. Expliquer à l'aide de schémas l'expérience réalisée par Reda pour déterminer le volume de sa figurine. Voilà, هي هادي. غديروا هادشي هذا. غديروا هاد انبوب وغتحطوا فيه، تخليوه في الاول خاوي، وغتحطوا شحال، وغتزيدوا في الثاني غتحطوا الفيغورين، وغادي تزيدوا شويه، يعني تزيدوا 50 سنتيمتر على اللي كان في الاول. اي فوالا، ها نتوما دابا لقيتو الفيغورين، غتنقص شي من شي ولقيتي الفوليوم ديال الفيغورين. داكوغ، دونك سي تري سامبل. ثانيا، لا فيغورين est-elle un objet ou un matériau؟ Bon, c'est un objet, hein? C'est un objet constitué d'un matériau. يعني objet اللي مشكله من ماتيريو، ولكن نورمالمون واش ان سول ماتيريو ولا دو ماتيريو؟ on sait pas. Calculer la masse de 1 cm3 de métal qui constitue la figurine. Donc باش نحسبوا calculer la masse de 1 cm3 de métal qui constitue la figurine. donc شنو عندنا لا ماس ديال الفيغورين، يعني الوزن ديالها شحال؟ 525 غرام، ياك 525 غرام. عندنا الفوليوم، شحال الفوليوم؟ هو 50 مليلتر. سافو دير المليلتر، شنو هو المليلتر؟ كاين المليلتر وكاين المليلتر هو نفسه اتيغال سنتيمتر كوب، اتيغال سنتيمتر كوب. داكوغ، اتيغال سنتيمتر كوب. دونك شنو خصنا نديرو باش نكالكوليو لا ماس دو 1 سنتيمتر كوب دو ميتال؟ شنو خصنا نديرو؟ تو سامبلومون غادي ناخدو لا ماس اللي هي 525 غرام، وغادي نقسموها على 50 مليلتر او 50 سنتيمتر كوب. غادي نقسموها على 50 سنتيمتر كوب. شحال غيخرج لينا؟ اذا نديرو العمليه، شوفوا شحال يخرج لكم. غتخرج لكم، غديروها بالآلة الحاسبة، تخرج لكم غديروا 525 غرام مقسومة على 50 سنتيمتر كوب، غتعطيكم 10.5 غرام باغ سنتيمتر كوب باغ 1 سنتيمتر كوب. داكوغ، دونك غتعطيكم 10.5 10.5 غرام سنتيمتر كوب du métal qui constitue le figurine. D'accord? En utilisant les données du tableau ci-dessus, trouver le matériel qui constitue la figurine. En utilisant، يعني باستخدام les données المعطيات، les données هي المعطيات أو المعلومات du tableau، المعلومات اللي كاينة في الطابلو ci-dessus، الطابلو أسفله. trouver ce métal، يعني لقى هذا الميتال شكون هو، كي كونستيتي لا فيغورين، يعني لقى هاد الميتال هذا اللي تيتكون منه هاد لا فيغورين. اذا لاحظوا الجدول، شنو عندنا ميتال، الميتال اللي عندنا الالومنيوم، لو زنك، لو فير، لو كويفر، لارجون اي لور. عندنا لا ماس دو 1 سنتيمتر كوب اون غرام، لا ماس د 1 سنتيمتر كوب اون غرام. عندنا الالومنيوم، شحال عندنا الالومنيوم؟ 2.7 يعني غرام باغ سنتيمتر. داكوغ. عندنا لو زنك 7.2 غرام باغ سنتيمتر كوب، سنتيمتر كوب ماشي سنتيمتر. il faut faire attention. هذيك أس 3 سي تري انتريسونت باسكو تنهضروا على ان فوليوم، الفوليوم سي سنتيمتر كوب ولا متر كوب ماشي سنتيمتر، سي ان فوت غراف. في اتونسيون. لو فير شنو شحال لو فير؟ 7.8 غرام باغ سنتيمتر كوب. الكويفر شحال؟ 8.9 غرام باغ سنتيمتر كوب. لارجون شحال؟ 10.5 غرام باغ سنتيمتر كوب. لور اللي هو الذهب شحال؟ هو 19.3 غرام باغ سنتيمتر كوب. حنا شحال لقينا ملي حسبنا لا ماس دان سنتيمتر كوب دو ميتال كي كونستيتي لا فيغورين؟ شحال لقينا 10.5. اذا هنا في كاينه 10.5 كاينه تحت من لارجون. اذا
le métal qui constitue le figurine et l'argent. إذا هاد لا figurine مصنوعة من اش؟ مصنوعة من الفضة. فهمتوا؟ داكوغ متفقين؟ دونك يعني هاد السيد هذا تهلاو فيه بهاد لا فيغورين. هاد لا فيغورين مصنوعة من لارجون. لارجون راه من المعادن الثمينة. لارجون يعني الفضة، من المعادن الثمينة، يعني من بعد الذهب، يعني يعتبر الأثمن من بعد الذهب، يعني في لي يعني لي زيليمون ناتوريل. فوالا دونك دونك بهاد التمرين هذا كنكونوا سالينا لا بروميير شابيتر. لا بروميير شابيتر ساليناها. دونك الحصة القادمة إن شاء الله غادي ندوزو لا دوزيام شابيتر. دونك دونك كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الشابيتر، وكنتمنى أنكم تكونوا يعني فهمتوا المقصود. دونك سي تري سامبل. يعني لو مو كلي ديال هذا الشابيتر، donc c'est l'objet et le métaux. L'objet et les matériaux. L'objet et les matériaux. Donc, les objets sont constitués par plusieurs matériaux. Et les matériaux, on a différentes classes de matériaux. عندنا les métaux. عندنا les métaux اللي هما le fer, l'aluminium, le zinc إلى غير ذلك. وعندنا les plastiques. البلاستيك تا هما فيهم أنواع. le PVC, le PE, le PV. دونك عندنا انواع يعني في البلاستيك. ايضا شفنا كيفاش نديستانغيو كل نوع من الاخر. وعندنا لو فيغ اللي هو الزجاج. دونك فوالا يعني اظن ان سي ان شابيتر تري سامبل. غادي ندوزو ان شاء الله الحصه الجايه، غادي ندوزو لا دوزيام شابيتر. اي بون كوراج. دونك اتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد العروض هذه، من هاد الفيديوهات. شكرا على حسن تتبعكم، والى اللقاء اخر.